يا خيي هيدا الزاج المقصوص ليك، عندي 3 مقاصيص، هيدا المحبك كمان وهيدا الزاجل، هذول مقصوصين ليك. طبعا هذول هن الحمامات، هذول انجليزيات 5 اخوة، هيدا وهيدا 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 اخوة هذول ليك. هيدا القرباش، هيدا عباسي ذنب ابيض، هيدا مشرك معشر عالمي اصفر بلجيكي مطبشر، انجليزيات زرق 2 اخوة. هيدا زاجل الازرق، هيدا كشكي. هيدا الاولي كمان ذنب ابيض، هيدا القرباش ذنب ابيض كمان، هيدا كمان كلاسيكي ذنب ابيض. هذول هن الحمامات يا خيي. هاي الحمام اللي مو مبين اصور لك اياه مظبوط. هاي العباسي هذا ذنب ابيض، ذاك القرباش. والله اندفع هذول الانجليزيات لحالهم، اندفع فيهم 40,000 جوز وما بعت لحالها. هاي الطيور اللي قلت لك عليها العباسية، هاي شايفها؟ هايدي الحمام من دون تصفير، من دون كل شيء. يا يا هذه فيها فراخ بعدهم هلا عم بجردهم. وين راحت؟ ما فيها فراخ، ما بتسحب اياها. هيدي الحمام معلم.